السلام عليكم. اليوم عندنا ان توتوريال كيفاش نديرو دي زيسكاليي كوم لارشيتكت تاع حديد. هاد التوتوريال راح يكون للناس اللي يعرفوا ريفيت واللي ما يعرفوا والو في ريفيت، راح يتبعوا معايا ويرفدوا لي باز اوتوماتيكمون يفاسيلمون. تبعوا معايا حتى لافا. السلام عليكم. Je me vous présente. Je suis Mansouri Hamza, un étudiant en architecture à l'Institut de Saad Blida. Je passe au master 1. دوكا راح نبداو لا فيديو تاعنا. الحاجة الأولى بيان سور نفتحو لو فيت كاباري اركيتكتورال. الحاجة الأولى اللي نديروها نكريو ان سول اركيتكتور سول، نخيرو ان ريكتانغل، modifier les dimensions, par exemple, نديرو 25, l'autre côté 15. ok, هادي هي لا دال تاع نيفو 0. دوكا نكريو une deuxième dalle, modifier في l'élévation la hauteur بين les deux niveaux. عندنا 3 متر نخليوها مليحة. كوبيو لا دال تاعنا، كوبيي نديوها نيفو 0 نيفو 1. دونك ليسكالي تاعنا راح يكون بين لي دو دال. نروحو نيفو 1 لا فيو من الفوق، نديروها ان اسكالي، نخيرو تيب مونوبلوك، موديفيو لي كونترانت تاعو. هاد ليسكالي راح يكون بين نيفو 0 و نيفو 1. ابليكي سي بون. موديفيو لومبلاسمون تاع ليسكالي، نحيو لي غارد كور لي راهم يبانو. نروحو نيفو 1، modifier la limite, نديرو un rectangle باش يبان لو ترو. اوكي، دوكا نقدرو نشوفو ليسكالي من الفوق. انا نشوفو بلي كاين ديكالاج اونتر لي دو دال. نفيريفيو لا دال الفوقانية، سيليكسيونيوها. انا نشوفو بلي كاين ديكالاج تاع 25 سنتيمتر، نحيوه. هنا دوكا لا دال راهي لاصقة في ليسكالي. موديفيو لي ديمونسيون تاع لا دال باسكو راهي كبيرة بارابور ليسكالي تاعنا. لا دوزيام دال موديفيوها على حساب لا ليميت تاع لا دال التحتانية. تسمى نديرو الينيي، سيليكسيونيو لي فاس تاع لا دال التحتانية، سيليكسيونيو لي ليني تاع لا دوزيام دال. فاليديو. كاينه اون اوتر فاصون باش تكوبيو اون دال. سيليكسيونيو لا دال، ديرو كوبيي، كولي، aligner sur les niveaux sélectionnés. niveau 1. ok. هادي تحقوها بزاف من الفوق. كوبيو لي بوطو لي دال، اي حاجه تحقوها من الفوق كوبيوها من تحت للفوق. دونك باش نكريو لي زيليمون تاعنا نروحو نديرو اركيتكتور، كومبوزون، كريي ان سيتو، نحوسو على اسكاليي. اوكي، دوكا نروحو لإليفاسيون باش تبان لنا لا فاس ونخدمو اليز. متقدروش تخدمو اون 3D. اكستروزيون، شوازيغ لو بلان، نخيرو لا فاس الاولى تاع الكونتر مارش الاولى تاع ليسكاليي، نرسمو لي ليني تاعنا. انا نشوفو بلي راهم خشام بزاف باش يوليو رقاق. نروحو نموديفيو ليشال، راهي 1 سنتيام، نديروها 1.25.
باش تبان لا فورم اللي حابين نخرجوها نديرو غايون دي سنتيمتر 0.1 كليكيو على لي دو لين سي بون دوكا نديرو اوفست لي لين تاعنا اوفست نديرو اوفست تاع 3 سنتيمتر سي بون دوكا نغطوهم من الفوق سي بون موديفيو l'épaisseur نديرو 30 سنتيمتر على حساب لا مارش appliquer vérifier la 3D كاين décalage نبروجيتيوها par rapport la première marche دوكا باش نخليوها 30 بون راهي 23 على حساب لا مارش نقصولها شويه في l'épaisseur باش يكون كاين فيد بين لي مارش اللي راح نكريو نروحو نكوبيي لا مارش الاولى نروحو ليليفاسيون ويست ولا است نديرو كوبيي لازم تفيريفيو بلي راهي مولتيبل وتنحيو كونتراندر باسكو راح ديرلكم دي بروبليم باش تكوبيا في البلاصه اللي راكم حابين كوبيا هوريزونتالمون ولا فيرتيكالمون كي نحيو كونتراندر تكوبيا وين تحبوا كوبيو بثلاثه باش تكون رابيد كاين لي زيليمون اللي راهم الفوق لازم نحيوهم نديرو alignement par rapport la face de la dalle aligner sélectionner la face نديرو aligner et au principe راح نهبطهم على حساب لا فاس التحتانية تاع لا دال تسمى نعاود نديكاليهم نديرو aligner لا مارش التالية تسبريمات باسكو صرالنا بروبليم كي درنا alignement دوك نعاودو نكوبيو لا مارش اللي قبلها ونموديفيو كوبيو لا مارش التالية اذا كوبيتو في لا 3D مش راح تجيكم باسكو مكاينش لي روبير نروحو لليفاسيون ويست copier et coller modifier les limites cliquez 2 fois ou 3 fois يخرجوا هادو لي lignes modifierهم aligner على حساب لا فاس اللي قدامنا supprimer les éléments دوكا نحيو لي زيليمون اللي راهم زياده باسكو اذا ما نحيناهمش لا فيت مش راح يقراهم راح يدير لكم دي بروبليم وما يكرييش ليسكالي تسمى نحيوهم دوكا باش نموديفيو لوطر كوتي مبقاش نعاودو نرسمو نسوبريميو هاد الجهه نديرو ميغوار الجهه الاخرى نرسمو لاكس تاعنا يكون فيرتيكال دوكا نديرو اجوستي لهادوك لي لين اللي ماهمش لاصقين سي بون اوكي سيبريميو ليسكالي اللي ميتحقوش رانا نشوفو بلي لي دال راهم شويه خشام موديفي لو تيب موديفي ليبيسور نديرو 12 سنتيمتر
موديفيو لو ماتيريو، خيرو جيبس ولا حاجة تكون بلون باش في الغوندو متخرجش نوار كيما البيطون. خيرو جيبس. اوكي. موديفيو الماتيريو تاع ليسكالي تاعنا، موديفيو التيب. لا لازم نروح موديفي ان سيتو، موديفي باغ كاتيجوري. باغ اكزومبل نخيرو البوا، ديرو البوا اللي راكم حابينو. تحبوا تشوفوا لا فوتو تاعو تخيرو ابارونس. دي كاميرا، خيرو لا فيو، موديفيو لي ليميت. دونك خرجنا ليسكالي تاعنا كيما رانا حابين. رانا نشوفو بلي كاين ديكالاج اونتر ليسكالي و لا دال الفوقانية. دونك حنديكاليوها ولا نديرو الينيي لا دال الفوقانية بارابور لا فاس الفوقانية تاع ليسكالي. الينيي. سي بون. رانا لحقنا لافان تاع لا فيديو. اذا كانوا عندكم دي بروبوزيسيون خليوهم لي بور لا بروشين. اذا كانوا عندكم دي كيسيون vous pouvez me contacter dans ma page Facebook Hamza Mansouri ou bien ma page Instagram Asha Studio. Merci d'avoir regardé.